السلام عليكم شباب، مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم على قناة سي ابراهيم لبيع السيارات المستعملة، القناة اللي مختص غير في بيع وشراء السيارات المستعملة في المغرب. اليوم جايب لكم سيارة اللي رخيصة بثمن مناسب ورقة رخاص وال consommation، يعني consommation faible، ما تتكونسوميش. دائما تحط الطلبات ديالكم ومراعاة الاثمنه اللي تحطوا لنا في les commentaires او اللي تصيفطوا منا على الرقم الظاهر على الشاشه، من 10,000 درهم حتى ل 50,000 درهم. اليوم شباب جايبين لكم واحد السيارة هيونداي اللي مبينة عندنا في الشاشه. كما تتشوفوا ان الطوموبيل باقا نقية باقا مزيانه، هوندا اكسنت موديل 98، طوموبيل باقا مليحة كما تتشوفوا، essence، طالبين فيها 2 المليون، يعني طوموبيل باقا مزيانه ناضيه ما شاء الله، كلشي فيها باقي خدام، روايد باقيين جداد، كلشي خاص في الطوموبيل. طوموبيل ما تتكونسومي ما تلعبه، en plus ثمن قابل للنقاش. الشباب هاد السيارة كاينة في بن سليمان، يعني الطوموبيل ما شاء الله فيها la clim، الروايد جداد، معاودة فيها الصباغة، طوموبيل باقا نقية ما شاء الله، كلشي خدام فيها، الطوموبيل ما شاء الله، يعني الموتور باقي فيها مزيان، كلشي باقي فيها مزيان ما شاء الله خوتي. طوموبيل موتور بحرة جديدة خوتي، واللي دا الطوموبيل ما شاء الله راه غادي يدي حتى الموتور القديم، موتور باقي خدام مزيان، يعني غادي يستافد من جوج الماطر، يقدر يبيع هذاك بواحد الثمن اللي مزيان، طيح عليه الطوموبيل رخيصة ما شاء الله. اللي بغى الطوموبيل راه كاين الرقم ديال السيد في اسفل الفيديو في ال description، يتصل به ومرحبا به، ولا يدخل يتصل بنا على الرقم الداير على الشاشة، وان شاء الله يكون خير اخوتي. المهم هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، نتمنى تشتركوا معايا في القناه، تفعلوا خاصية الجرس، ديروا واحد like للفيديو، ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو باش نزيدو نكملوا ان شاء الله باذن الله. خليونا في التعاليق الطوموبيلات اللي بغيتو تشريو ولا بغيتونا نقلبوا عليهم ونشروهم لكم في القناه، بغيتو تعرفوا الاثمنه ديالهم او تعرفوا المشاكل ديالهم او المهم نخليكم، اللي بغى يشري شي طوموبيل مرحبا به عند السي ابراهيم لبيع السيارات المستعملة. دمتم في رعاية الله، الى اللقاء ان شاء الله.